واش الدراري، السلام عليكم، معكم عبد الحق في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نمشيو لواحد البحر سميتو داش سميت البحر. ودخل. من بعد ما دابا درت الابحاث ديالي، سميتو كالاريس، هو واحد البحر قالوا لنا عليه الدراري. دابا غادي نمشيو ليه. غنمشيو اول حاجة بعدا كنفطروا، عاد ديك الساعة شوفوا فين نمشيو. وواحد الحاجه، ال GoPro راه ما تصايباتش، بقات خاسره، صافي خسرات. هي بحال اللي قالت لنا زعما راني تصايبت واحد شويه، تقول لنا صافي حيد نساني. و ايوب عزانا عزاه واحد. هادشي اللي كاين، الريدمي. عيش. كملوا في الريتمي. ال trajet ان شاء الله، هادشي اللي كاين، شوف. يكون خير ان شاء خيرها الله. في غيرها، وهادشي اللي كاين، مكتاب لا تخسر هنا، هذا هو اللي كاين. وفي يدي. وفي يدك. عمر طيب. الدراري، GoPro راه خاسره، donc حنا هذا الفيديو درناه غير par hasard وخدم، donc هذا علاش عجبنا الحال وبغينا ندير لكم هذه المقدمة وغادي هذه. نخليو هاد وغادي نخليو هذه المقدمة نخليو هاد المقدمة ضروري. ويكون خير ان شاء الله، نشريو كاميرا اخرى. ان شاء الله. هذه صافي مشات. هادي صافي خصها تمشي. تشيل الدار هذه. صافي خصها تمشي يعني. وتعلق هكا وتحط. دار شتي باش تمشي. ضربت عام ونص راه مزيانه. والله يسخر الامور. شغلوا لي في راسكم الدراري. وهنايا شبعانه في كارن ديال بصح، عرفتي في الطريق دابا دزنا على شي اربعة ولا خمسه، عاد واحد كان حدانا حدا لاطونج قبيله، كاين في كارن بزاف صراحه. دابا لي شي واحد نصوروا لك. دابا في الطريق الدراري لقينا accident، ها هي، وما بغاوش. انا باغي غير ندوز. لا، ما كاينش يدوز حتى يجي المخزن اللي بغى يدوز يدوز. الله يحفظك، ممكن تسمح لي؟ سمحت لك انا. صافي، صافي. الطوموبيل ما تحركش من بلاصتك. كاع. ترى ايوب وما تصرتش ليهم كاع، قال لي متراسي ما بغاوش، قال له حيد حيد حيد. رجع شي. ويدور تما عليك ايوب الله يبارك. سالينا. لا شوف، عبرتها بات لي غدوز حيد خليهم. دابا هما ما بغاوش يتراسي، ما فهمتش دابا هما باش لا. نشرح لك. خصهم يصوروا. شوية مكلخين. خصهم يصوروا ياك، ويطراسيو الطوموبيلات كل وحده فين كاينه ويحركوا. علاش؟ لان اول حاجة صورتي وثاني حاجة طراسيتي، وبامكانك تحيد، حيت ملي كتخليها بحال هكا كتولي انت داير لهم فوضى، انا عرقال السير، حيت رجال الدارك ولا الامن الوطني كيقول لك وقعت كسيده في الطريق، بامكانك تصور وطراس الطوموبيلات وحيد، صافي. هادشي اللي كاين، وعلاش ما تخليناش ندوزو؟ وراه دزنا. المهم الدراري، حنا دابا وصلنا للروادي، غادي ننزلو باش نفطروا. وواحد الحاجة ما كنتش نصور، دابا انا الروادي راه شوية قاصحين، ما كيريافه، ما كيبغيوش يتصوروا، donc حنا غنحبس التصوير حتى وكان نقلبوا في الفطر. نقلبوا فينا نفطروا. يلا سير. دابا الدراري كوموندينا اتاي بزبلو وكنتسناو فيه دابا يجي. خليكم معنا. انا راه ما كنتصورش بزاف حيت دابا هي الدنيا هنايا شوية مخلطه، وما كيقول لك ما تصورش، donc حنا اصلا ما باغيين الصداع، donc صافي حيد بلاش. بعد ما فطرنا دابا غادي نمشيو لشاطئ كالاريس، نشربوا قهوة وغادي نتحركوا. واحد الحاجه، والصوت تقدروا كاع ما كتسمعوش، الميكرو خليته في الطوموبيل، خدمت بيه تقريبا ال vlog كامل. علاش؟ حيت باش جبت التليفون تدير مايك وكذا وكذا، بنادم فهمتي هنايا شوية داير. المهم الحمد لله على كل حال، يكون خير. شكوني شكون تجي شكون تكوني اول هنايا غير علاش سخوني ديت صالات شكون انتي وشكون تكوني، علاش تهضري وعلاش تخوني، شكون انتي وشكون تكوني. انا دابا الدراري وصلنا تقريبا للبحر، ها هو كيبان لكم من هنايا واحد ال view، واحد ال view الدراري واعر تبارك الله. احسن جو صراحة. انا دابا غنزومي لكم حتى الجزيرة، هكا qualité باقا كما هي. حنا الدراري باركين هنايا، تبحرنا وسالينا، دابا باكينا كنشوف ايوب. فين هو ايوب؟ ها هو، ها هو ايوب. غنزيدو نزوميو اكثر، كتشوفوا هو هذاك ايوب. كاميرا ماشي كيصور. شو حنا فينا صيح بغيت تصقع. والدراري حنا مريحين مرتاحين، نعاودو نعومو شي عومه ونمشيو حنا نتقداو. الحياة. واحد تبحيره واعر بلاتي بلاتي نوريكم. ها هو هذا القنفود ديال البحر. ناضي. مشينا جبناه. ناضي. مانيش شي قنفود بحال هذا كحل كحل وكبير تبارك الله. وكبير. ودابا غنجربو معاكم. oh là là دابا غادي نشوف. ما انا ما كنعرفش ليه صراحه، عمرني انا كيف كليتو غير هو عمرني حليتو ولا شي لعيب. دابا غادي نشوفو كيفاش النهار. الله يسمح لينا منه. oh là là oh là là oh là là هذا بيض، هذا وبيض هو صح. normalement خصني ندور عليها ولكن حيت عندنا الموس. لا لا هذا خصنا نقص ضروري. donc هادو غيرجعوا للماء، وهذا الله يرحمه صافي مشى. راه ياكلوا الحوت هذاك. ياكلوا الحوت. تحطونا ياكلوا الحوت. هذاك الشيء اللي كاين. donc شباش ضربنا عليه تمار، رجعوا الماء دابا. هاكا خويا انا نخليه هو وحده وانا هادو غنرجعهم للماء خويا. OK دابا الدراري غادي نمشيو نتغداو. هو قال لك هنا المرسى هنا ساده، donc غادي نمشيو للجبهه وقيلا نيشان. اش بالك ايوب؟ كبان لي نمشيو للجبهه. نمشيو للجبهه. المهم حنا ندوزو للمرسى. بانت لينا هي هذيك راه امورنا طيبة باش نمشيو للجبهه. نمشيو للجبهه هادشي. الجبهة ديك الساعة نتغداو ونكريو تما ولا نشوفو كيفاش ال plan. المهم على اين ومنا ندوشو ومنا نصليو، حيت راه ما صلينا جبهة تقريبا اليوم الثالث اللي ما صليناش. الله يسمح لينا. الله يسمح لينا. يا رب من نهار اللي جينا الاول صلينا الفجر. من تما صافي. والحمد لله الدراري دابا حاليا وصلنا تقريبا لنص ديال الطريق، بقى لنا تقريبا 20 كيلومتر باش نوصلوا لدابا للجبهه. ولكن وقفنا على هذا المنظر الجميل تبارك الله، سبحان الله سبحان الخالق. شوف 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 سبحان الخالق. غنزومي لكم ندير لكم fois 5 باش تشوفوا هذا الجمال. شوف ودا اللي عندك fois 2 باش تشوف اكثر. واو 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 هاد الجمال تبارك الله، هاد الجمال تبارك الله. هاي البلاكه باقي لنا غير 10 كيلومتر في الجبهة، ووادلو باقي لي 89، تطوان باقي لي 129، الشاوي 134، وطنجه 231. مابقاش لنا بزاف ان شاء الله نوصلوا ونتغداو ونشوفوا الاجواء كيفاش دايرة. خليكم معنا شوفوا ال vibe كيفاش غيدوز. مشي سير الله. وحنا الدراري دابا وصلنا للجبهه، دابا غندخلوا نضربوا الشوايه ديال السردين. دابا الدراري حنا دابا جلسنا في واحد البلاصة كيشوفوا فيها الحوت، ما عندهمش السردين الكبير، عندهم غير الكاوكاوه. انا نوريها لكم دابا، الكاوكاوه هي اللي كاينه بوحدها، donc نقضيو بها ما عندناش مشكل. وصراحة الناس هنايا ظريفين وعادي، قال لك صور عادي خذ راحتك، فهمتيني؟ شي يعجبني كثر. غادي نمشي نجيب لكم دابا السيبوره باش انني نصور لكم داكشي مزيان. نسيناها في الطوموبيل، غنمشي نجيبها وغادي نجي. دقيقة صمت. كيضربوا في الخبز. جانا الجوع. هاكا سوارتك عشيري ديت عند اكدت عليها في الفيديو، قلت لهم انتم واش ديتها ولا لا؟ ديال بصح. واحد جوج طاسات اليماني. هذه الكوكاوه الدراري. صافي ارا برا. الدراري، هذه اللي كتسمى الكوكاوه صغيره، السرديل ولا سرديل، ماشي نشوبه، سرديل، ولكن سميتو كوكاوه. شي زوين تبارك الله.